Hey guys, I am Maria من قناة 3 in Word. يا رب تشتركوا في القناة، تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وكومنت وتدوسوا تحت على زرار البل عشان يجيلكم اشعارات ان احنا عملنا فيديو جديد. انا اسفة جدا ان انا بقالي شهر ما عملتلكمش فيديوهات. اسف، كان عندي مذاكرة ودلوقتي كل اربعة هعمل لكم فيديو. واللعبة دي اسمها كوكينج ماما ليتس كوك. لعبة جميلة جدا، تعالوا نجربها سوا. قلت مش هلعبها غير معاكم. سوري. ايه، مرحب بك في مطعم ماما. اهلا مرحبا، انا اسمي كوكينج ماما. اهلا بكم. حسنا، مرحبا بكم، انا بابا. ابتداء من اليوم سوف نصنع الكثير من الأطعمة الرائعة معا. توجد طرق أخرى عديدة للتمتع هنا، سأريك إياها. قدم الطعام لكل من في مطعمك. قم بإنشاء مطعم كبير ورائع ملكك. احصد الكثير من الأشياء من خلال الصيد. ازرع النباتات في الحقول ورب الحيوانات في عزبتك. ليس مجرد طهي، جرب بعض التحديات تحت عنوان اختبر مهاراتك. تنافس مع أصدقائك حول العالم. في المسرح يمكنك الاستمتاع بمشاهدة الرسوم المتحركة اللطيفة مع ماما أو فيديوهات الطهي المفيدة. لذلك هيا تعال مطبخي الجديد يا صاحبي، نبدأ بالطبخ. يلا أهلا التخفيضات. مرحبا بك في ماما. 24 ساعة من بداية اليوم. أول تخفيض أكثر من 44%، مجموعة من الوصفات واحد كان هي تزم. لا، هيا نبتدي يلا. سباق الختم. لا، خلينا الأول نبتدي في الطبخ. اختام تسجيل الدخول. تسجل الدخول كل يوم واحصل على وصفات رائعة. نجرب دي مثلا. يلا نختار، تعال نجرب دي مثلا. هل تريد أن تصنع هذه؟ أيوة، أنا عايز أصنعها. يلا بقى نبتدي نصنع. هل يلا نجرب. يلا، أول حاجة هنكسر البيض. غلط. أنا فهمت. صح، يس. دوس. دوس. يس. عاملة زي امسك وارمي. انتهى. خدنا 3 نجوم. يلا نخش على اللي بعديه. الخليط بقى نعمله. نضرب البيضات كلهم. ماي جاد. عمل بسرعة. ماي جاد، سوري. معرفتش اعملها كويس. يبقى لازم على اول درجة. فادي رخمة. لا. نو. لا، الوضع يخلص. لا. خسرنا.
استخدمت 3 قطع تانيين. نو نو نو. يلا اللي بعديه. لا. وقف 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 وقف. طحين ابيض. مستخلص فانيليا. يلا وقف. حليب. يس كسبنا. هو ده اللي بيحدد الخط اللي فوق ده، هو ده اللي بيحددنا. بيقول رائع. يلا نخش. يلا بعدين ناخد دي اللي هي بنصنع منها الاشكال، يعني شكل بالقطاع. يلا بسرعة بسرعة بسرعة. بسرعة. نو بس كسبنا نجمتين. يلا نخش على اللي بعديها. نحطهم بقى جوه الطاسة. انا مش عارفة اسمها. لازم ندوس كده من جوه عشان تبقى شبيهة يعني المكعبرة. حاسة اننا بنعمل القطايف. يس. يلا نحطها بقى. دي تبقى الجولة اللي قبل الأخيرة. نو. ليه؟ طب ما انا نزلت. يس بالراحة. يلا يلا بسرعة بسرعة بسرعة. يس رائع. يلا بقى نخش على الجولة اللي بعديها. دي آخر جولة ندخله جوه الميكرويف. الله. شفتوا؟ مرة طبخت لكم أكل جميلة. خدت 2 هدية من المطبخ. 94. طب ليه؟ وأنا عشان نجمة واحدة بس اللي ضيعتها يا ستي. كده المطعم بقى سعيد. اهو المطعم. يجي بقى شخص واحنا
معنيش. ماشي. ايه طب انا مش فاهمة يعني اعمل ايه. تقديم الوجبات للزبائن. ماشي تعالى نقدمها. ايه ده هما اللي عنده الشراكة ليه ده. خد 2. فتحنا مطعم عملنا مطبخ. اوكي. وده عايز تدينا هدية برضو. وده اخش حبيبي هنا. يس دخلنا في ليفل 3. يس. يس. استنى عايزين نكمل وقت التصميم. اوكي يلا خد قلب هنا. يلا ناخد. يس. تعالي يا حبيبتي هنا يا ماما. معلش مفيش مكان بقى نعمل لك ايه. اهو كده خلصنا دي. يس. يلا نخش تاني المطبخ. مين ماما دوجو دي. مين ماما دوجو دي. تعالوا نجربها. دي الصينية شكلها يا ماما. ده صيني. يا ماما دي شكل ماما دوجو دي شريرة شوية. ماي جاد. ماي جاد. يلا يلا نركز. نركز. يلا يلا بسرعة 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 الوقت هيخلص. الوقت انتهى. ايه ده يا ماما. ماشي استخدم. والله دفعت 3 اهو عشان نكسب. يلا يلا بس بسرعة من غير ما نركز. يلا. نو بسرعة. يس. يلا يلا. جماعة مش عارفة اتحرك. يوم شكلنا نطلع برا ماما دوجو دي. شكلها قوي شريرة مش عارفة اكسب.
مع السلامة، مش عايزين نشوفك تاني. امشي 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 يا سرنية يا نوتي. ايه ده عايزين تديني دي؟